السلام عليكم، مرحبا بكم. درس جديد من دروس البهجة أكاديمي. اليوم غادي نشوفوا lien de téléchargement في l'HTML. اذا هنا غادي ناخدو مثلا، ناخدو اننا بغينا نتيليشارجي واحد l'image. كنت وريتكم قبل هاد l'image هادي ديال Google logo و l'extension ديالها PNG. اذا نفترضوا اننا بغينا نتيليشارجيو هاد l'image هادي، غادي ندير le lien ديالي عادي href égal، اولا ندير a href égal guillemets ونسد le lien. وسط ال lien غادي ندير البلاصة فين كاينه l'image والسميه ديالها. انا عارف ان هاد l'image هادي كاينه حدا سميتو، حدا ال fichier ديالي. ها هي l'image هنا، ها ال fichier. اذا كاينين بجوجهم في نفس البلاصه. اذا نقدر نجي لهنا ونكتب غير السمية google logo.png، وغادي نجي من بعد غادي نكتب هنايا download égal ونكتب السمية ديال ال fichier. هذه optionnel، الا بغيتي تكتب هنا السمية ديال ال fichier، ما بغيتيش راه ممكن تكتب غير هكذا وتحبس. اذا نجيو هنا نديرو guillemets ونكتب Google logo. دابا شنو هو ال lien اللي غادي نكليكي عليه باش يولي يعطيني هاد ال téléchargement هذا؟ نكتب مثلا هنا télécharger l'image مثلا، هذا هو le lien. Enregistrer وندير هكذا. اذا عطاني هاد le lien هذا. Une fois نكليكي عليه عطاني enregistrer sous وعطاني l'image ديالي فين بغيت نونغوجيستريها. اذا هذا هو l'exemple اللي تكلمنا عليه ديال كيفاش انني نستعمل lien hypertexte في ال téléchargement. غادي نديرو نفس l'exemple ولكن هاد المرة نديروها في هذاك ال fichier الاخر اللي كنا خدامين عليه ديال accueil بحال هكذا. افترضوا معايا انكم عندكم واحد ال cours ولا حاطين شي حاجه، المهم بغيتو تيليشارجيوها. مثلا عندي انا هاد ال fichier ديال ال Word وبغيت نحطو لل téléchargement. ممكن انني ناخذ هاد ال fichier هذا وندير ليه نفس القضية اللي درت سميتو l'image. غادي نجي لهنا الاخر وغادي نكتب مثلا، نعطي واحد ال lien وندير a href égal وندير هكذا، نسد ال lien. ال lien غادي يكون مكتوبة فيه، ولا ما نكتبوش دابا، نديروها هنا. نديرو بعدا cours.docx، هذه هي l'extension ديال ال fichier Word. خصكم تكونوا عارفين l'extension حيت ما يمكنش يدوز téléchargement بلا بها، ضروري ما تكون point اش. اشنو النوع ديال هاد ال fichier هذا؟ دابا هادي ما غاديش نديرها بحال l'exemple الاخر اللي شفتوه ديال l'image، نديروها على شكل bouton. نديرو button، نسدو، نديرو button هنايا، وبين هاد button و button غادي نكتبو télé، بلاتي، نديرو télécharger le cours. Enregistrer، غادي ندير actualiser هنا F5. دابا فاش ننزل لتحت عندي هاد ال bouton هذا télécharger le cours. Une fois نكليكي عليه عطاني الا بغيت نتيليشارجي، وعطاني ال format ديالو انه راه fichier Word، document Word. اذا هذا هو الدرس ديال ال téléchargement اولا les liens hypertextes على شكل téléchargement. اللي تردوا ليه البال هاد l'attribut هذا اللي استعملنا ديال download، قبيلة درنا download égal. بالنسبة لهاد l'attribut هذا كاين في l'HTML 5، والوحيد اللي كيسيبورتيه والوحيد اللي ما كيسيبورتيهش هو سافاري. وبالنسبة لل navigateurs الاخرين كلهم كيسيبورتيو هاد l'attribut هذا، هاد l'attribut الجديد، غير خص تكون عندكم version الاخرانيه. مثلا راه soit في الكروم ولا في ال Firefox ولا في ال Edge ولا كاع هاد les navigateurs هادو ولا اوبيرا، كلهم بالنسبة les versions الاخرانيين راهم كيقبلوا هاد l'attribut هذا، الا في سافاري. الا خدمتو بهادي في سافاري ما غادي يعطيكم والو بالنسبة لهذاك l'attribut ديال download. Sinon راه حنايا في هاد l'exemple هذا خدمنا بلا download، درناها هكذا عاديه. شكرا على التتبع ديالكم، نشوفكم في الفيديو اللي جاي ان شاء الله.